22/7 22/7 22/7 من 12 يعني حق الفوزان يسلم علي 22/7 اقول واحد بس واحد وش واحد يبغى نسلم اسمع شوف امطار نزل شوي جيب العيد يا ولد طاير شلي من هو؟ هذا راكب يغبر كله كلمة يغبر يا رجل والله بغيتها والله الزق هذول والله غير يذبحنا يا رجل كلها تحطها بالجيب تحطها بالجيب ها؟ خلي عندك كذا تحطها بالجيب سمى حطها بالماء مرة ثانية لا ايش لا نحدين عليها حمضيات تربوية زحمة عندنا الطريق عندي يعني ناس أول توني فتح مصر اسود قالوا تهكر تذكرها واحد امطار على طريق خوعاء طريق خوعاء وش يعرفون ذا؟ طريق خوعاء معروف احنا وش بسكاكا اهل سكاكا اي بسكاكا على طريق خوعاء يا الله لو كمان ولا وغمين صح ايه بالله يا الوحدة يا الوحدة لكيك ها؟ عندك ولا كيك؟ لا ما عندي كيك عندي الحين ننزل باليوتيوب ثانية لا صح ياخذ رصيد خالدني الجبيت على الشبك عندي بيجاك واحد من يمين ترى طاير خبول الشعب هنا بس غبروا لا يمشي شوي روح ها طريق خوعاء مكتوب خوعاء ايوه خوعاء مكتوب خوعاء يعني هنا الحالة خوعاء ايوه احنا وين نبي الحين طريق خالد هذا هو طيب طريق المك خالد هذا مدري مين خالد الله يعزه ذال منهم اي ذال منهم اكيد خير شوف ايوه احنا رحنا يسار وش مكتوب يسار خوعاء ايوه انت رحب بكم خلاص يعني وين يا رب نكلم طلعنا اول مرة على ذكي لما ذكي ما قلت رايح الخوعاء محطة العابد شعرهم العابد طيب انا اقول يعني لو يجون يروحوا للرسائل يشوفون الربيع هنا والله مخك مخلوط باسمين هذا بعد بنزيل عشان يكون معك ايه هذا بنزيل في احمر في اخضر في ديزل اروح حاله ايه عمل عمل اولمبي عرفوه ما شاء الله يعرفون بقى الاولمبي ترى هذه مزرعتكم بعد هذه مزرعتنا تشوفونها لا مزرعتنا قدام مو هنا انت تقول هذه مزرعتكم قدام طيب صار 4 دقائق الحين نطول على ما اتحمل هذا الردمية تودي اظهاره ردمية اي ردمية الله يعين مخك عليك يا رجال عجب في قار ولا شيء ما في شيء ابعد اطلع وجهك ولا لا؟ لا تشوف عيني طيب ليه؟ ما هو لأن الحين امطار صح عارف الرسالة؟ ايه عارف ذاك غير مهلهل اللي يشعر ومكتوب انت يا ولد خلنا زي شباك شوي نزل يا لبي هذه البقالة كانت قديمة سكروها يقولوا احنا برد ما يمدي عنه بنهاهم عادي لحظة سبحان الله جوال بغى يطيح هذا زعفراني مغبر يعني لا
عندي والله ما يعرف الزحمه وش اقسم بالله. عندي على شكل شفت احنا نزل اسلحه هبل لك. سودان يا رجل والله بل. والله تخبر ها؟ هذا صحيح هجوه. يلا من السلام هذه شاطحه.